مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. اهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو الأخبار؟ اليوم يا جماعة جيناكم تحدي انفجاري من أفكار عزام. شو التحدي تبعنا أستاذ عزام، كونك أنت صاحب الفكرة؟ اليوم يا جماعة التحدي يا تحدي جماعة. خرافي يا جماعة. ها. ابي عنده اسئلة. إيه أنا راح بس انت حكم لانه انا وحمودي اللي بدنا نلعب يا جماعة. مثل ما قلت لكم ابي حكم، انا وحمودي رح نتحدى. بقعد هون انا وحمودي، عندنا هون مصاري، ميتينات، ميات، خمسينات، عشرينات، عشرات. حلو. وعندنا هون ورق مكتوب بقلبهم عن هدول. رح نقعد هون يا جماعة وابي بيسالنا سؤال. حلو. انا وحمودي، واللي بيعرف الجواب قبل بيكبس على الجرس، ما بيكبس بدون سبب، كل شوي بيكبس على الجرس، واذا عرف السؤال ما في بتدير وجهك تسحب ورقة. إيه. تمام، معناته أنا هذا ما في عقاب. كم سؤال بدي هذا اخر أسأل؟ بتطلع رباحة. كم سؤال بدي أسأل؟ 12 سؤال. 12 سؤال. يلا. خلونا نباشر. يلا. 12 سؤال بسألهم، كل واحد بيحزر بيضرب الجرس، بدير وجهه بيسحب ورقة، وآخر شيء بنشوف كل واحد قد ايه جمع مصاري. حلوة فكرته، عجبتني. حاليا يا جماعة أنا رايح أسألهم أسئلة عامة، منا سهل ومنا صعب، والجرس هو أساس كل شيء. شو اسم المكان اللي بيعيش فيه النحل؟ خليه خليه، لا نسينا الكبيس. ما في، لازم نسيت. أنا قلتها، أنا بس بعدين كبست. بابا هيك ما مشي الحال. لا خلص، أنا إذا ما كبسته لا لا، هلا استوعبتها. ماشي. شو اللي صار؟ هلا استوعبها، هو جاي بفكرة. يلا اعطيني اعطيني السؤال اللي بعده. ليش السمك بيفتح تمه باستمرار؟ عشان يتنفس. يتنفس، لانه يا جماعة بيتنفس من مدري شو، لانه هاي لسه السنة الجاية بستخدم العلوم بيجيبوا لك اياها. لانه بيتنفس من الخشاشين. المهم انا قلت لك إنه خشاشين. بيتنفس. دير اسحاب ورقة. اسحاب؟ إيه لا بدي اخربطهم لانه في منهم مفتوحين. يلا. انا خمسة. لا. 20 20 ليرة. 20 ليرة يا جماعة. يلا. هات. طبعا في ملاحظة يا جماعة، انه انا هون ما معي فراطة، يعني المصاري اللي معي كلها صحيحة 200. نعم. فانا حطيت لهم هون فراطة مزورة مصاري. ارجع حطها هاي بعدين جوا. بعطيك. لا خلص ما في داعي. حطيناهم مزورة. يا جماعة أول وحدة أنا ربحتها 20 ليرة. السؤال اللي بعده. إيه، لا تحسبني فيهم صحيح ما ولا بلا؟ ما في مشكلة. الأزاز، الزجاج، من شو بيتصنع المكون الأساسي تبعه؟ ما بصير، ما بصير، حط ايده هيك وكبسها. إيه، بس انت لسه عم تحكي. الرمل. كفي. طيب كم قرب ايدك؟ شو انا غمض عيوني؟ شو؟ 28 ليرة. كفو. 20. يلا. هي صار 20. شو هو الحيوان اللي بيتنفس من لسانه؟ الكلب. بالله العظيم انا راح بعطيكم خيارات، ما راح تطف هذا السؤال. تمام. ارنب، الافعى، الفأر، القنفذ. صح؟ صح. واو راح يكبسها. يا الله. 50 ليرة. 50 ليرة. انا حاطين 10. طيب. حظي عفوا. شو هو الشغلة اللي كل ما ذبحتها اكثر بتبكي اكثر؟ اعطينا خيارات اذا في، ولا ما في؟ والله اذا اعطيتك خيارات بتصير مبينة. إيه، لا خلص. كل ما ذبحتها بتبكي؟ الحديد، الفلفل، الزجاج، البصل. البصل. عرفت الخيار الرابع. عرفت الخيار الرابع. اصحاب يلا غمض عيونك. طيب. والله هلا صح. انت وحظك. اين دولة فيها اكبر عدد سكان بالعالم؟ الصين. يا إيه، كمان 10. والله يا ابو شو اعمل لك؟ كمان 10 ليرات. من شوي انا اخذت مرتين، اخذتها وحطيتهم. عادي. يلا. صار انت طالع لك 40. إيه بس ليك انت بضربه وحده جايب 70 وهو 40، بس لا، بس يلا معلش معلش عادي. طيب خربط. رايح اسالكم سؤال كمان معروف. تمام. بعد ما بخلص السؤال بتضربه مشان ما تضرب له ايده. بعد ما خلص. انا عم خاف أحط مين إيدي لأنه عم اول يضرب. انسان خلق على وجه الكرة الارضية؟ سيدنا. قلت لها وقف. آدم عليه السلام. أول شيء خربت بس بعدها بدلت. خلص بس عرف عرف. طيب قال اول شيء. طب خربط بيناتهم، اثنيناتهم معروفين. طول عم يقول جواني وميسا. يعني اثنيناتهم. خلص هذا السؤال رح طفه ما رح احسبه. لا والله للأمانة هو عذره يعني، خلص عذره. يا جماعة دائما بخربط، يعني اثنيناتهم كبار وقدماء. طيب اتركوا اتركوا اتركوا. شو اسمه صوت الحصان؟ لحد ما سحبت. طفيناه هذا خلص. شو هو صوت الحصان؟ نهيق، أزيز، نهيق، نهيق، صهيل، عويد. صحيح. لا عدى انا كنت. لا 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 لا، محمد الكنيا. صحيح محمد. محمد لا تغش. انت من وين بتعرف خيو؟ معروف صوت الحصان، الحصان بشنهق شيء. هذا اللي قال شهيق، انا اللي قلت شهيق. هذا قال لي عزيز، شو هي عزيز؟ شو صرصور هو؟ طيب. بس ما ركزنا، عم بعيدهم، عم شوف شو. شو اسم الحيوان اللي ملقب بسفينة الصحراء؟ الجمل. واو واو. اي 200 200، عوضت كل شيء عندك. 70 ليرة، 70 ليرة. كفو كفو كفو. اوه. انا يا والله جماعة ضرب ضرب ضربته عزام. يلا خلونا يا جماعة، نركز، 240. خلونا نركز بالتحدي. يلا. الجبل. اعطيني كمان، اعطيني اعطيني كمان مصاري. عادي يا جماعة أنا بحب الطعام. راح اعطيكم 4 اسماء حيوانات واقول لكم شو هو سؤالي. ارنب، اسد، بعد ايدك، انا عندي فهد. ايدي هيك، هو عنده. بطريق. هي 4 انواع حيوانات. شو كانت؟ أرنب، أسد، فهد، بطريق. اينو اكثر واحد فيهم بيحتاج يعيش في برود كثير؟ بطريق. طب بابا شو بك يا زلمه؟ هيني هيك انا عم خاف مثل من شوي. اوه كمان 20 20 منيحة، أنا موافق، خلينا عم نلعب على الناعم. استغفر الله العظيم. بابا شد لي حالك، ما في غير صار. بحب التواضع. مليونير مليونير. هذا السؤال سهل على فكرة ومعروف جدا. في حيوان مو هيك. إيه، انت عم تبالغ. لما بينام ما بسكر عيونه. هاي ما محسوب. ليش ضربته؟ ليش اسمه؟ شو؟ الضفدع. شو؟ اعطينا خيارات. بالله العظيم. لا لا لا، اعطينا خيارات. ماني عاطي اعطينا خيارات. خيارات. ماني عاطي خيارات لانك ضربته. بدي خسرك وروح. لا لا، وقفت ايدنا ضربناها والله العظيم. لا انا ما الله وكيلك ضربتها. ضرب عيد الفيديو. لا ما ضربتها، انا لا لا حطيت وقف، إيدي فوق. اعطينا خيارات. إذا بدي اعطيكم خيارات. خفاش؟ خفاش، سمك. سمك سمك. كبر جبل. يلا اصحاب. يلا احسبك يا عم. مع انه ما بيجوز. بيجوز بيجوز اخوي بيجوز. شو هاد بس يا شباب مشان الله. 100. هاي 100؟ 100. لك 200، بس حاطها بالعكس. 200. جبت ارض. يلا هلا الجلطة ما هون. 200. اسمع، الجلطة ما هون. الجلطة إذا بيعرف إني غشيتك بتلاقيها بالجواب. لا لا لا. والله. لا بس انا مال الحرام ما بيدوم. الصراحة انا عرفت. مال الحرام ما بيدوم. إيه لا لا عرف والله. مال الحرام ما انا بيدوم. عرفت. الامرأة اللي لقبت بأم البشرية. أعطيكم خيارات. ايه ايه لانه لا. ايه يعني سنتكم بالسؤال. مبينة. حواء. في أسهل من هيك سؤال؟ عم استنى احكي لك كفاية كفاية السؤال. 10. ورقات. 10، 10 ورقات يا جماعة. حاليا سألناهم 9 أسئلة وباقي 3 راي اسألهم إياهم. نعم. وبعدها بنشوف كل واحد قديش طلع له. ماشي. أكبر قارة بالعالم بين القارات، أفريقيا، أوروبا، آسيا، أمريكا. أوروبا. يا زلمة والله شبه وين ثقافتكم؟ هلا إذا أنا أكبر قارة بالعالم قارة آسيا معروفة، ما بدها بعد يا حديث. أبي بدي أركب بس استنى خلص شوي. خلص انسى. يا جماعة أنا صار له ساعة بالليل. راي اسأل سؤال وهذا لازم تعرفوه. العضو الملقب بجسم الإنسان بصندوق الصوت شو هو؟ صندوق حنجرة. عارفه؟ ضرب الجرس حقه. وقلت لك سهل ولازم تعرفه. يلا اختبار. فنان ما أعرف. 200 حياة أمك. 470 ليرة. يلا عود لنشوف، نسأل آخر سؤالين وهذا كمان سهل كثير. جاوب على 6 أسئلة وجايب. الحيوان الملقب أو الحيوان الأكثر تحملا للعطش، الأفعى، الفهد، الأرنب، الجمل. الجمال. كفو. هلا ما تحب تعرف يا زلمة. يلا. والله علينا خلصنا. يلا اختار. عفوا 11. 200. يا ريت. شو؟ يا ريت. فرجينا. لك فرجينا. 100 دولار. لك طب حاجة يعني. علوبي ولعن علوبي. 100 دولار. طيب هلا هلا يا جماعة هم في 100 دولار. طيب 100 دولار استثنائية، بتعطوني 100 دولار. بعطيك هلا هلا بنحسبهم. 100 دولار. يلا هلا. خلص الدور بكفي. اخر سؤال صح؟ ايه. اخر سؤال. ايه. ايه خلص اخر سؤال. شو هو اللي اسمه الذهب الاسود؟ الحديد، الرمل، البترول، النحاس. بترول. علوبي ولعن. انا حاسك انك كنت معلم تبع ال 100 دولار. لا. 100 ليرة. واو. طيب يا جماعة مثل ما شفتوا كل واحد كان سؤال حزر ببين من عدد الأوراق النقدية أول شيء، يعني أنت كم سؤال حزرت؟ أربع أسئلة. أربع أسئلة، قديش بس طلع لك؟ 470. أنت؟ أنا 7 أسئلة، إذا قلنا 300 وهدول، استنى ما تحسب هدول، 300 و1400. 1700. 1700 وهي 50، 1750، 1770. 1770 ب 470. أبو جبل ليش حاسسك انك دمعت عينك وراح لا تبكي؟ الصراحة أنا ما شفت دمعت، دمعت. صوت اسمه ما حاسك هي دمعت. 1000 وقديش؟ 1770. اعطيني ال 100 دولار. حاليا انا رح بدي اعطيكم تركي. انا بدي دولار. الدولار بدك تستنى والله لنروح على البيت. لا ما رح لا تعطيني. لا خلص اعطيتك. ابو جبل ليش هيك رح تبكي؟ اذا بتعطيني دولار لأنه كل بالبيت ما عم موافق. بيقول اسم تمام؟ اذا بتعطيني دولار بالبيت موافق، بس تعطيني اياها بدي اصور story ونزل انه انا ربحتها. عن جد ابو حس جبل كونك حاسك رح تبكي، هي 600 بدل 470. لا bro وقف وقف ما بصير. يا جماعة عزام كل ما عم بيقول 1470 انت باقي لك معنا بس 500 ليرة حاليا. يا جماعة استفدتوا انتو، انتو والمتابعين على فكرة استفدتوا، لانه هي هاي الاسئلة حلوة وممتعة، وانا بحب هاي التحديات. انتو طبعا ما فرحانين بالمعلومات قد ما فرحانين بالمصاري. على كل حال يا جماعة لهون بنكون وصلنا يعني هاي الفيديو ان شاء الله يكون عجبكم، اذا عجبكم حطوا لنا like share subscribe. شو وين بد like share وين التليفون وفرج الجرس ويلا bye.